عليكم الاخوان وتبارك الله عليكم في هذا الفيديو الجديد. المهم الاخوان اليوم غادي نهضروا على واحد لابارتي الكترونيك اللي جد مهمه الاخوان في السياره، الا وهي البي اس اي. كيف ما كتشوف في الصوره هذه هي البي اس اي، كيف ما كتشوفوا هي هذه الاخوان، الشكل ديالها هي هذه الاخوان. وبالنسبه بي اس اي هذه بالنسبه للاخوان كاينه في السيتروين، وبالنسبه للرونو كاينه الاو سي اش. ولكن في جميع تقريبا في لي شيما دي كابلاج، مثلا في الاوتو داتا ولا في اي شيما الكتريك كيرمزوا لها، مثلا في الفولكس فاغن ولا في المرسيدس كيرمزوا لها بالاكس 28 واحد، الاكس 28 واحد. فوالا الاخوان تيرمزوا لها بهذا الشكل هذا. المهم الاخوان دابا غادي بزاف ديال الاخوان قالوا لي شرح لنا هذا البي اس اي. المهم جا الوقت باش نشرح لكم هذا البي اس اي شنو الدور ديالها الى اخره. المهم البي كتعني هنايا كتعني بواتيي، والاس كتعني سيرفيتود، بواتيي دو سيرفيتود والاي كتعني انتيليجون، فوالا الاخوان الاس والاي. فوالا الاخوان بالنسبه للدور ديال هذا البي اس اي الاخوان انها كتجمع ما بين لي كالكولاتور، كتجمع لي كالكولاتور باش تبارطاجي لي زانفورماسيون اونطخ لي كالكولاتور الاخرين. المهم شويه معقده، ولكن غادي نفهمكم مزيان الاخوان. غادي نرسم واحد الشكل كيف ما كتشوفوا البي اس اي، كيف ما كتشوفوا داير على هذا الشكل، فيها واحد لابارتي فيزيبل اي واحد لابارتي فيها لي كونيكتور، هي دايره الاخوان على هذا الشكل. رسموها هنايا. فوالا الاخوان هنايا كاينين لي فيزيبل فوالا الاخوان. وهنايا في الوسط كاينين لي كونيكتور، على حسب كاينين 6 كاينين 7 على حسب البواتي. حتى حنا نديرو هنا غير شي 4 ديال لي كونيكتور. فوالا هكا. فوالا الاخوان. والداخل هنايا الاخوان ديال البواتي كاينه واحد لابارتي الكترونيك، كارت ماري ايتترا، فيها شي حوايج مازال غادي نشرحوا هذا الشيء. كيف ما كتشوفوا ترمزوا لها بهذا الرمز هذا. مثلا على سبيل المثال ناخذ شي شيمه تيرمزوا لها بحال هكا الاخوان. اسمحوا لي نقلب على واحد الشيمه، وها هي الاخوان. كيف ما كتشوفوا ها هي الاكس 28 واحد، ها هي تيرمزوا لها بهذا الشكل هذا الاخوان. المهم مازال غادي نهضروا على هاد لي شيما باش نفهمكم مزيان شنو الدور ديالها. مثلا على سبيل المثال نشدو الكالكولاتور اس يو او سي يو، وغادي نشدو مثلا لا سوند، مثلا نشدو الكابتور لا سوند ديال التمبيراتور دو ليكيد دو ريفخواديسمون. هنايا لا سوند على هذا الشكل، واحد لا ريزيستونس كيف ما كتشوفوا البليس او الموان اللي تعطيها الكالكولاتور. مثلا هذه لا سوند دو تمبيراتور، فوالا الاخوان هذه لا سوند دو تمبيراتور، دو ليكيد دو ريفخواديسمون. وهذه الكالكولاتور. فاش لا سوند دو تمبيراتور، لا سوند دو تمبيراتور تيسيفت السينيال، مثلا تيعبر لا تمبيراتور ديال لو، ومن بعد تيسيفط الكالكولاتور على شكل سينيال. وهذا السينيال تيكون انالوجيك الاخوان. انالوجيك تيكون سينيال فاريابل، مثلا السينيال فاريابل تيمشي هابط هكا. ديجا هضرنا على هاد لي سينيال.
ومن بعد الاخوان اسمحوا لي، ومن بعد الاخوان مثلا كالكولاتور، مثلا هنايا الكالكولاتور ديال مثلا لانستريمون طابلو دو بور بغى المعلومه، فهمتي؟ مثلا حنايا الطابلو دو بور عندنا هو هذا، طابلو دو بور هو هذا اف بي ام، هنايا الكونتور، وهنايا لا طومبيراتور، مثلا بغى يعرف لا طومبيراتور ديال الرفرواديسمون اللي تتافيشي عندك في الداشبورد. شنو تيدير الاسيو؟ تيصيفط المعلومه لمن تيصيفطها للبي اس اي، مثلا غادي يصيفطها لهذا الكونيكتور هذا، في هذا الكونيكتور هذا. بالنسبه لواحد المعلومه هنايا تيكون اللي في هاد لي فيل هادو تيكونوا عاديين، ما تيكونوش طرصادي. هنايا تيكون الكان هاي والكان لاو، هنايا الكان هاي، وهنايا الكان لاو، وتيكون هنايا هاد لي فيل تيكونوا طرصادي، تيكونوا ملونين على سبيل المثال بحال هاد الشكل. تيكونوا هكا الاخوان طرصادي، مثال تيكونوا مطرصادين كيف ما كتشوفوا هكا الاخوان، تيكونوا مطرصادين كيف ما كتشوفوا هكا تيمشيو. من بعد الاخوان تيجيو لهنايا، تيجيو البي اس اي، ومن بعد البي اس اي شنو كدير؟ من بعد البي اس اي كتصيفط عاوتاني، كتصيفط لا فورماسيون، كتصيفطها فاش؟ كتصيفطها في الفان للداشبورد. مثلا غادي تصيفطها في هذا الكونيكتور هذا على سبيل المثال، الفان، هذا الفان. وفي لي شيما الكتريك دائما مثلا الخيوط هنا تيرمزوا لهم دائما باش تيبداو في لي نومبر، مثلا في الاعداد باش تيكونوا بادين دائما ب 90 وشي ارقام. غير تشوف 90 عرف باللي انه ملتيبليكساج. ومن بعد صافي فاش تيصيفط الفان صافي، من بعد صافي هنايا في الداشبورد تتافيشي عندك لا طومبيراتور ديال لا طومبيراتور ديال ليكيد دو رفرواديسمون. المهم باش نفهمو مزيان غادي ندوزو واحد الرسم، وغندير بوز باش نرسم لي شيما، باش تفهموا الاخوان مزيان. رسمنا لي شيما هنايا، كاينه هاد الشيما الكوشيه، وكاينه الشيما اليمنيه الاخوان. هنايا هاد الشيما هاد الاولى هادي ما فيهاش سيستيم ملتيبليكساج، ما فيهاش الكان وما فيهاش الفان، ما فيها حتى شي حاجه. هذا هو السيستيم القديم اللي كان في السياره. كيف ما كتشوفوا على سبيل المثال ناخذوا لا سون دو طومبيراتور دو موتور، لا سون دو طومبيراتور دو ليكيد دو رفرواديسمون. كيف ما كتشوفوا بشحال هادي، مثلا كيف ما كتشوفوا هنا كاينين ثلاثه ديال لي بواتي. كاينه البواتي دو جيستيون، بواتي دو جيستيون دو رفرواديسمون موتور، كاينه الاولى، وكاينه الاسيو الكالكولاتور دو الموتور، وهنايا الكومبيني هذا هو ديال الداشبورد. بشحال هادي كان ضروري خص ثلاثه ديال لي سوند دو طومبيراتور ديال دو موتور. مثلا هاد البواتي هادي خصها كابتور، وهاد الكالكولاتور خصو كابتور، وهاد عاوتاني هاد الداشبورد خصو كابتور ديالو باش يرسلوا المعلومات لي بواتي. ولكن مع هاد التكنولوجيا اللي تقدمات شنو داروا البي اس اي طورات شويه في هاد التكنولوجيا. شنو دارت؟ كيف ما كتشوفوا مثلا على سبيل المثال عندنا حنا غير كابتور، هذا كابتور سوند دو طومبيراتور. كيف ما كتشوفوا هذه هي لا سوند دو طومبيراتور، هذه السوند دو طومبيراتور كاين غير واحد. اون فوا كيف ما كتشوفوا الاخوان ها هي رسلات المعلومه الكالكولاتور، هذه الكالكولاتور ديال الموتور رسلات المعلومه. ومن بعد الكالكولاتور شنو كيدير؟ غادي يرسلها، من بعد الكالكولاتور شنو غادي يدير؟ غادي يرسل عاوتاني المعلومه في الكان، في الريزو كان، فيل طرصادي كيف ما قلت لكم قبيله. هذا فيل طرصادي تيصيفطها للبي اس اي، تيصيفطها للبي اس اي.
وشنو الدور ديال البي اس اي في هذا الشيء كامل؟ انها كيف ما كتشوفوها هي عندها لي ريزوفان في التورصادي، تتصيفط مثلا الكالكولاتور ديال الكليما ولا الداتشبورد، مثلا الداتشبورد بغى لا فورماسيون ديال لا تمبيراتور ديال ليكيد دو فخواديسمون. دونك شنو كدير هاد البي سي؟ كتصيفط لانفورماسيون كيف ما كتشوفوا، كتصيفط لانفورماسيون لي كالكولاتور كاملين اللي بغاو هاد الفورماسيون اللي جايه من الكالكولاتور ديال جيستيون موتو. مثلا ها نتوما كيف ما كتشوفوها، مثلا فاش تجي المعلومه فاش تجي المعلومه البي سي ديال لانفورماسيون ديال لا سون دو تمبيراتور دو موتو، من بعد ها هي تتخرج الاخوان، تتخرج ها هي تتمشي مثلا ها هي جايه هنايا، هنايا كاين الريزوفان في التورصالي، حتى هنايا الفال تيكونوا لي في التورصالي. علاش يكونوا دايرينهم على شكل التورصالي؟ باش يحيدوا دوك لي بارازيت باش لا فورماسيون تمشي نيشان، فهمتي؟ كيف ما كتشوفوا غادي تجي لهنايا مثلا، ها كيف ما كتشوفوا ها هي جايه لا فورماسيون، هي داخله هذا الكالكولاتور، ومن بعد هي عاوتاني هابطه جايه لهذا الكالكولاتور، عاوتاني الاش كيف ما كتشوفوا طاق كيف ما كتشوفوا عليها الاخوان. هنايا كيف ما كتشوفوا هنا كاينين ثلاثه لي كابتور، وهنايا فاش السيستم دخلوا فيه الملتيبليكساج ولا غير كابتور واحد. دونك هنايا الاخوان استغنينا على جوج ديال لي كابتور. دونك هذا هو السيستم الاخوان. هذا البي سي هذه هي الخدمه ديالها الاخوان، داروها باش يغيدويو لي فيل لي كابتور الى اخره. المهم تبارك الله عليكم، المهم كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وتبارك الله عليكم والسلام عليكم.